هذا رحيم جاي ينصب الزراقي للنوشة. هذا شلونه؟ هذا تمام. شلون ذاك اليوم نرميته طيرت علبة؟ والله طارت. والله قلت لك فلشته، قلت لا. يوم على الزراقي ذابين. كملت المهمة. راح نبدي النوم. كملت المهمة؟ نبر ماي. راح نخلي ابو نويره يصور اليوم. اسوي لي نوشه زينة وقعد. ابو نور، اليوم انت تصور؟ حتى يطلع نص لون نص الزرقي لو ما يطلع. رحيم هذا نازل ذاك. ليش؟ يلا انتظروا. هذا ممتاز. عاشت ايدك. عدل عدل. وين عدل؟ ايه ما راح ميت. يلا عاشت ايدك. انا ابو نوير. راح والله ضيحة. لا هري الطلقة شوي. اسكت صباح. خلي يوصل خلي يوصل خلي يوصل كله. خلي يوصل كله. صيوم يا صيوم. يلا هسه نعطيك. هاي على خفتي دي تشوف ذاك واحد اروح اجيبها. اذا على هذا البلاستيك اجا واحد اجا واحد اسمع يصيح. سمعت واحد يصيح. هسه احنا ثلاثة على السريع على هاي البلاستيك شوفوا. ذاك واحد راح يروح للصباح. ها ابو نور راح يجيب ذاك البعيد. يلا تمام. شوف الدهن ماله، شوف الطلقة شو مسوية دي. هاي الطلقة نمرة 3. ابو نور راح يجيب ذاك. شوفونا من راح هلا قرب عليه. ذاك حاط بالبرقة طاح. هذا هاي راح يجيبه. ممكن الربطة لا ضل عاد الربطة على ذني. وعندي بعد واحد هناك اروح اجيبه. هاي الزراق البلاستيك. شوف صفاء ايش قد مسافة عنه. الاركة قدامه. اللي يوصلك للصليين. راح يوصل صبيح لصليين ها. يلا هذا واحد وهذا واحد هم نجيبه. يلا مشينا. ان شاء الله راح نترمى بعد. شاهد استمتع. هاي الشمس راح تغيب. كله ملاحق اليوم. اليوم وين الثقيل اليوم؟ العدل العدل الربطه. مكسورة رجله، مكسورة رجله. مكسورة رجله. اذا ما لا مكسورة رجله الربطه. لا مكسورة رجله. والله. يلعبنا من لان اول ما وقع وقعت رجله وياه. ما خلي بيضلع. يلا تعال. تعال هنا هنا. تعال. فقرنا هذا فقر. ها؟ شوف واحد يشوفون منه واحد الشهم. تعال. شنو صباح؟ يلا. كيف كذا كيف؟ ما مفهوم. يا تناصب. اليوم صيدتنا بالزرع. والله تكفى من اللي ضامن. احنا بين يوم ويوم. يلا تحياتنا لكم. حجي الخيور يمين حجي حجي طقه يصيح. يا جديد. هذا يروح. شوفوا من ركبت ورا هذا الرخيل، ركبت الدنيا وراه كلها. بس شارع سمع صوته. إلا ثانية راح. جايب ويا الزراقة. كافي اسكت. ما ادري ايش جايبه ويا الزراقة. بس عالي كلش والله وطاح. وين حاط الكرسي؟ حاط صيونه. حلو. ها شومه. انا نخليه واقف يمهن نترمى عليه. شوف شلون واقف. نترمى عليه. لا. حلو. هذا نترمى عليه شوفوا جاي يجيب الزراقي ميتات. راح هذا اجيبه. شوفوا لا هذا نترمى. هذا طاح ميت كلش. هذا شوف يعني زرقة ثخين كارثة. شوفوا طيحته وين؟ هاي طيحة النار. شوفوا كلش تفلش. هاي رقم واحد. ذاك الثاني في وضع ابو البلاستيك. شوف قد يختلف عن البلاستيك. بس هذه اللي اضل وياها ويجيب الزراقي لمها. انا مخلي اثنين بلاستيك بس هذا الثالث. وين تعدل؟ الزلمه اخضري بو هذا مال امس. وقف وقف. يو بوي هذا عافيه عشت ايدك والله. هذا وين كان حاط؟ هذا فوقه طاح. ها فوقه طيب. هذا وين كان؟ فوقها دنش حرات. يلا عاش ايديكم. خطيته، هذا خطيته من القصبة طبت. اي والله القى عادي. شوف وين حاطات. هذا واحد، ذاك الثاني، ذاك الثاني. لان بلاستيك مالك. لا كلهن حلوات. ها جديدة. شاف هنا، شاف الزراقي وجه جيد كلش والله. جت له تيله تخبل. ها الصباح مشى يجيب الزرقي. لا تنوع، يلا جيبه. العدل تعب. لقفها صباح. ها قام يصيح. يلا خليه يجي يصور. هذا بنو صيفي. ها بنوير. شو اخبارك؟ كفو كفو عزيزي. شنو اليوم الزراقي؟ اليوم خير من الله. تعال هذا تعال هذا تعال يلا تعال. لا على الربع. باس وين؟ ولك شوف هذا جاك، شوف هذا جاكم. طيور. اي والله هذا شخص ميت. يلا خير. شاف شاف ميت. حي حي قوم علي. قوم علي قوم علي. شوافي شافي. يلا. برجلي الصوابها. لا صواب ميت ميت. ذاك واحد جلب محمد ما خلانا اصور. اشوف شلون طاح طيح. طيومي نوب نور جاي يذبح، مسوي عمل بالذبح. بس تقول ذيك الكلمة ما يرضون عليها. بنحط عاشت ايدك. بعيد بعيد والله كلش. انترنت بعيد. يروح روح جيب. حد عاشت ايدك. طاحت طاحت ميته بقلبها. صبيح للحره. لا عدل. شوف هالزرقي وين واقف. عدلها لان بلاستيك وطاحت حره بعيدة لازم اجيبها لان تعبنا. شوفوا شلون واقف. ترى ولا ما ندري بكل توقعاته. هاي الحرة شوفوا وين طاحت. طاحت مسافة بعيدة. ذيك النوشه يعني بعيدة كلش. بس قلنا حرامات تروح. شيلها بقلبها. شيجة هاي شوف. هذا بنور هم جاب له زرقي يركض ورا بالبرقه. هذا شلون واقف؟ يلا يلا خليه يذبحهم. هذا بنور جاب. ها كفو. يلا تعال تعال عاش ايدك تعال. والله قطبناها نقطب ها. وبعد تجي بعد هي جاي تيجي ها صدق. هلا براحتك كلش. ايه وين طاح؟ نروح اجيبه. ابوي ابوي. روح جيب ابو نور. هذا التمرين اليوم تمام لك. 3 ايام ما طشتنا. ايه الحرة بعدها ما تقارب للراق قليلة. شوف ابو نور وين يركض وراه. اذا عدل جيبه صبيح. هو عدل ايه. لا تذبحه. شلون يخاف منه، شلون يخاف. لا تذبحه صبيح. ايه جيبه جيبه عدل نريده. خليه ويا خواتي. بس قرب علينا شوية. لا ما هده هده يمك هده. يابا هده يولي. هذه شو عندنا واحد قاعد قديم. يلا حجي هاي. ايه. يبوي. يوي على راسه واحد. الا فوقه. هده هده. عندنا 3. يلا تعال. نور طلع لنا نجيبها. حرة راحت سابت هيك. ذاك واحد قدامه، هذا واحد وذاك واحد. هذا المنالات نشه، خله واقف. لا ينقرا. سمعوا شلون يزعق على الصباح، قلب الدنيا. ابو نويره كلف. ابو نويره، ابو نور شنو اليوم بام منعاش الرمي؟ تو فايضه ام منعاش، تو فايضه. اقول له ام منعاش تو جاي لها الماي، ام منعاش تو جاي لها الماي. يلا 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 اخوي. بس هذا تمرين، انا ليش اقول لك روح جيبهن؟ تمرين يموت هذا. الليلة تنام ميت. يلا اخوي يلا. تكسير ها؟ كفو ابو نور كفو. عاشت ايدك. تعال. صيوم يا كفو كفو. والله عاشت ايدك. انت زلمة معدل. انت اللي معدل رحمه. صور شوي شوي. عالي يا عالي. هذا الحر شوي يتعدى عليه. بس عالي يروح مدري وين. يلا حج. انا اضيره؟ بلا خله شوية خلينا نشوف. شوف الزرقي وين حاط ولا يدري بينه. الترمية طير لو حاط؟ ها؟ خله طاير تشوف الوحدة. ها ولك ايش عندك حاط؟ هذه كارثة هذه. ما خلاه شال روحه. ما شال روحه عندهم؟ بس رفع بس مد جناحاته. اي طلع. هذا الثاني. هذا الثاني. عاشت ايدك. عدل ذاك. عدل راح ذاك. يلا عاش ايدك. جي جي جي. يلا حج. عاشت ايدك. والله تقول لي طارك برجلي. برجلي. عاشت ايدك. هذا دفن هذا. هم صورته بس بيلقصه بشوية. مغوش. هذا صيد المغربية. راح نتوكل نطلع خير من الأرض. بلا خله احسب. يا الله. 1 2 3 4 الحر 5 6 7 8 9. 10، 11، 12، 13، 14، أوي 15، 15، 16، 17، بعد واحدة، 18. بعد عندنا واحد؟ ما بعدنا. 18 واحد خلال ساعتين. عاش عاش عاش. ولا 7.